ازيكم؟ يا رب تكونوا بخير. فيديو النهارده للناس اللي بتتعامل مع ناس كويسه، ويكون حد قايل لك عليهم ان هم مش كويسين، فتروح معامله وحش. هقول لكم، هبسطها لكم. دلوقتي مثلا انت بتتعامل مع شخص، صاحبك، جارك، زميلك، والشخص ده كويس معاك جدا، ماشي؟ فحد يقول لك عليه ان هو مش كويس، فانت تروح معامله وحش. طب ليه؟ انت شفت منه حاجة وحشة؟ لما تشوف منه حاجة وحشة يبقى فعلا كلام الناس صح، وانت شفت صح، يبقى انت تعمل حدود وتبعد عن الراجل ده او الحد ده او الشخص ده. لكن انت ما شفتش منه حاجة، انت بس بالسمع سمعت انه هو بيتعامل معاك كويس جدا جدا، وسمعت لا ده شخص ده مش كويس، فرحت انت موقف معاه تعامل ومعامله وحش، ويجي يكلمك تهب فيه، ويجي يكلمك ما تكلمنيش تاني، يقول عليك مجنون اصلا. ولا انت مالكش دعوه بيا، انا مش عايزه اتعامل معاك. الله، طب ما هو كان بيتعامل معاك كويس. فما ترميش ودنك لحد لما الشخص ده يثبت لك العكس، ويثبت لك ان كلام الناس صح، يبقى انت كده تمام، ابعد عنه والدنيا صح وكلامهم كان صح. غير كده اتعامل عادي، انت ليك المعاملة، هو بيعاملك كويس، عامله كويس، وخلاص. لكن انت ما تفضلش ان انت تعادي في الناس عشان خاطر سمعت دي ملهاش لازمة. اتعامل مع الناس وشوف الدنيا فيها ايه. ما تفضلش انا سمعت عن ده ان هو مش كويس، وسمعت عن ده ان هو حلو، وسمعت عن ده ان هو وحش، وسمعت عن ده ان هو بياكل بايده الشمال، وسمعت عن ده. ما تفضلش تعمل كده، اصل انت يعني هتخسر الناس كلها. انت لو قعدت تسمع للناس انت هتخسر الناس كلها، وفي ناس بتبقى كويسة. يعني انا كان معايا في الشغل قبل كده، يعني زمان كان معايا واحدة من اللي هي عربوية، تمام؟ ف... فالبنت دي كانت كويسة جدا، بس هي كانت جريئة قوي، يعني من النوع اللي هو يعني انتوا عارفين العربوية ان هم جرأة قوي وما بيهمهمش اي حاجة، ممكن يدوسوا في اي حاجة. فهي كانت شايلة معاها مطوة، تمام؟ بس ما كانتش بتعمل بيها حاجة، يعني هي مش مجرمة، هي شايلة معاهم. هم طبيعتهم جريئة كده وشخصيتهم بتبقى قوية، ما بيهمهمش من أي حد. فالناس اللي معايا في الشغل قالوا لي بعيدي عنها بعيدي عنها. هي كانت كويسة جدا معايا، جدعة جدا، هم بيبقوا جدعان قوي قوي قوي، يعني هم بيبقوا جدعان قوي قوي قوي، بس اللي يجي عليهم يوروا له العين الحمراء يعني. فهي كانت كويسه معايا جدا، وما شفتش منها اي حاجه وحشه. ففضلوا يقولوا لي بعيدي عنها بعيدي عنها بعيدي عنها، فانا ما كنتش ببعد عنها عشان هي كويسه معايا، وما عملتش اي حاجه وحشه معايا، ولا يعني صدر منها حاجه وحشه، تمام؟ وكانت جدعه جدا معايا، ابعد عنها ليه؟ فهم زعلوا مني وخدوا مني موقف وخصموني. فخلاص، اللي يخاصمني يخاصمني، انا مقتنعه باللي انا بعمله ده. اللي هي كويسه معايا انا ما اقطعش معاها عشان خاطر سمعت عنها وقالوا لي اعملي كذا. لا، مش هعمل كذا ومش هبعد عنها. انا مش شفتش منها حاجه وحشه. فانت ما تتعاملش مع الناس ان انا سمعت عنك ان انت وحش، لا لا انا مش هتعامل معاه تاني، لا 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 لا، انا مقلق منه من ساعه ما سمعت عنه الكلام ده، وانا مقلق منه. لا انا حاسس ان هو مش عارف ايه، انا يعمل، انا بيسوي، انا ما تفضلش افكار في دماغك تروح وتيجي على الفاضي. ما تفضلش تفضل دماغك شغالة على الفاضي، انت كده بتشغل دماغك على الفاضي. لما حد بيتعامل معاك كويس اتعامل معاك كويس، هو خلاص، هو احنا لينا غير المعاملة يعني مع بعضينا؟ افرض مثلا بتعامل مع واحد، اقول هو في اكتر من اليهود يعني، منهم لله. واحد يهودي بيتعامل معايا كويس، طب هعمل ايه؟ طيب ما يعني هتعامل معاه وحش ليه او هشتمه؟ يعني انت الموقف ده بيفكرني بان واحد بيكلمك كويس بتروح شتمه. انت مجنون، انت كده مجنون عشان خاطر ان انت سمعت عنه ومش عارفه ايه. ما تسمع عنه. انا بتعامل مع واحده رقاصه، بتعاملني كويس هي، وكويسه معايا جدا، ما كلمهاش ليه؟
ما اقطع معاها ليه؟ اشتمها ليه؟ اتكلم عليها وحش ليه؟ وانا شفت منها ايه؟ انا المعاملة انا شفت منها ايه وحش؟ لما تشوف من اللي قدامك بقى حاجة وحشة ابقى اتكلم. لما يعمل معاك حاجة وحشة ابقى اتكلم. لما يتصرف معاك تصرف مش كويس ابقى اتكلم. فغير كده يبقى يتقال عليك ان انت مجنون، وان انت بقى ودني بتسمع للناس. ودني دي عندنا في مصر، يعني ان انت بتسمع لكلام الناس اكتر من ان انت بتسمع كلام قلبك والكلام اللي جواك. احنا ممكن لما نشوف حد بيحصل جوانا الارم كده ان ده كويس او مش كويس، او ده ايه او مش ايه. حتى لو انت شفت شخص وحسيت ان هو مش كويس، ما تحكمش عليه برضو في البداية، لان ممكن اللي مش كويس ده يبقى صاحبك وتبقى انت حبيبه والروح بالروح وتبقوا حبايب جدا والله بجد. وممكن اللي انت شايفه كويس ده يبقى ملعون من جواه وحش جدا زي التعبان. وانا مجربة الناس دي على فكرة، حصل لي الكلام ده. كان في حد كنت فاكراه ملاك في الشغل، وطلع بجد بجد بجد، يعني بجد ابليس بجد. وفي حد كان يعني انا شايفاه مش كويس، فلما اتعاملت معاه لقيته كويس جدا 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 فوق ما تتخيل. فانت برضو ما تاخدش بالظاهر. مش اول ما تتعامل مع حد تقول لا ده وحش وتبعد. لا لا لا، ده وحش مش هتعامل معاه تاني. لا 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 لا، ده سيء. لا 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 لا. اتعامل الاول انت، يعني استمر معاه في المعاملة. وحتى لو لقيته عمل حاجة مش كويسة، ممكن تكون مثلا مضغوط، ممكن يكون متضايق من حاجة، ممكن يكون اي حاجة. لكن لو استمريت بقى معاه ولقيته فعلا مش كويس، يبقى انت صح كده، وحط معاه حدود ما تتعاملش معاه كتير. لكن لقيت ان حد كويس ولقيته مش كويس، برضو بالمعاملة اتعامل، يعني مدة كده شوية هيظهر لك. وبالذات قوي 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 الناس بتظهر في السفر. المقولة دي كانت صح، ان الناس بتظهر في السفر، شخصياتها بتظهر في السفر. بس احنا طبعا يعني مش كل واحد عشان نعرفه هنسافر معاه. فانت اتعامل معاه شوية قبل ما تحكم عليه، لان ممكن يثبت لك العكس. الكويس بيطلع وحش والوحش بيطلع كويس. بس كده، ده كان فيديو النهاردة، يا رب يكون عجبكم. ولو شايفين ان هو ممكن يفيد حد اعملوا له شير، واعملوا لي متابعة او اشتراك حسب ما بتشوفوني على اليوتيوب او الفيسبوك. واشوفكم في فيديو جديد ان شاء الله على خير. باي باي.